يقول ياما هقينا فالأوادم وياما راحت هقوينا لا هذه ولا ذي. ياما هقينا فالأوادم وياما راحت هقوينا لا هذه ولا هذه ولا ذي. يا صاحبي حنا ما حنا يتامى، بس الليالي تطوي عزومنا طي. ليت الليالي القادمة والقدامى ترفق على الوافين وتهدي شوي، وليت الظروف اللي تمر النشامة تمر ناس لا نشامة ولا شيء. سلام، صح الله لسانك، سلم الله حالك. صح لسانك.